البنات شوفوا لي هاد ال survêt، شوفوا لي هاد الزاز. هانتي اختي والله الا تبرعي ليا مع راساتك مع ديفا، الزاز والاناقه بثمن مناسب. هانتوما هذه انا بعدا حماقيت عليها، غناخذها بالالوان لان هذا هو ال style اللي كيعجبني، كيكون هكا sport وطويول، تخرجي مرتاحة، تدي وليداتك l'école، تمشي ديري la marche، تخرجي تقضي شغالك، وكتبان اللبيسه ماشي كتبان survêt، كتبان بحال اللبيسه. هذا دونتيل هذا اللي فيها الثوب ديالها واعرة البنات، تلبسيه دابا demi-saison، تلبسيه في البرد، كتجي هكا بهاد التيشيرت. شوفوا التيشيرت تا هو كيفاش داير، رائعة رائعة البنات، وفصالتها كتحمق. شي حاجة فاش تشوفوني كنشكر فيها بزاف عرفوها راه تستاهل. المهم بالنسبة لهذه فيها من 40 حتى 46، انا لابسه فيها 44 حيت بغيتها كبر مني. هي 42 جاتني نيشان، 44 جاتني شوية وافيه ولكن مزيانه، يعني بحال السروال جاني زايد شوية في العرض. كيف قلت لكم البنات فيها من 40 حتى 46، انا لبست فيها 44 باش نبقى مرتاحة. المهم بحال تلبس من ال médium حتى ال XL وافيه، وال double 46 تقدر تلبس حتى ال double، يعني الا بغيتي هذه ما تسديهاش تخليها مفتوحة راه تجي حتى ال double 46، ولكن يعني double ما تكونش كبيرة بزاف. فهمتوا البنات؟ ها نتوما اللوينات اللي فيها، شوفوا ليا لوينات رائعين تبارك الله. هذا ال gris لونين ستيك في لون، هذا البيج وهذا الاسود. اللي عجبها شي لون سكريني وتصيفط في الارقام ديال الواتساب اللون اللي بغات زائد la taille. مرحبا بكم البنات. شوفوا ليا هاد الكسيوه، هذه ديال الجين، الجين ديالها راه متين، ماشي داك الجين الخفيف ديال الصيف، هذا راه يتلبس دابا demi-saison، يتلبس حتى في البرد. هانتوما كتجي على هاد الشكل كلوش، فيها هاد السميطه ديالها، الكميمات راهم سطيفة كيف كتشوفوا. بالنسبة لهذه راه فيها من 40 حتى من 42 حتى 48، انا لابسه la taille 44، 44 جاتني مرتاحة مخيرة، يعني وافيه ماشي لحد في القد. المهم راه فيها من 42 حتى 48، 48 راه تلبس double XL وتقدر تلبس حتى 3، يعني ça dépend، mais double XL راه 100% 48 جهة مزيان. البنات شوفوا لي هاد الكسيوه اللي كتحمق تبارك الله، هذه كنت خدمتها لكم في الكريب ولقات اقبال كبير، حنا عاودناها في قطيفة طايحة. توب البنات كيحمق صبن ورد. بالنسبة لهذه لبست فيها ال 42، فيها من 40 حتى 46، هي راها وافيه، راه كتجي وافيه في اللبسه. المهم صحاب ال XL ياخذوا 42، صحاب ال double ياخذوا 44، و 46 راه تلبس ال double وتلبس حتى ال trois، و 40 راه كتلبس ال XL. صافي البنات واضح. المهم هي راه كتجي هكا كلوش. انا غنوريكم اللوينات اللي فيها، انا عارفه هاد الموديل غديروا ليا عليه حاله، ها نتوما راه كتمشي بالسطوار ديالها، ولكن راه ما عنديش فيها ال quantité. هذا البوردو عندي فيها فقط جوج سيريات في كل لون، هذا الكاكي محبوب الجماهير، هذا ال marron اللي مكتبه لها راه غتستافد دابا، اللي ما استافدتش معنا دابا راه غادي نعاودوها لكم ان شاء الله. هذا ال bleu marine وهذا ال noir. الغزالات ديالي هذه ال survêt محبوبه الجماهير، هذه تبارك الله لقات واحد الاقبال كبير، كتجي رائعة. ندور لكم كيفاش كتجي في اللبسه. هذا ال bleu marine البنات ما كانش دخل جديد، دخل فيها ال bleu marine، فيها من 40 حتى 46. انا لبست لكم دابا غير 42، 42 جاتني مخيرة، والسروال عريض البنات، السروال راه كيتيري مريح جدا، وكيجي التريكو هكا طويل والفوقاني محترمه غزاله كتحمق. انا نوريكم اللوينات. دخل هاد اللوين هذا جديد ما كانش، هاد اللون هذا، هاد البيج، دخل هاد البوردو حتى هو ما كانش جديد. هاد الكاكي بقى عندنا فيه 40 و 42، معرفتش علاش مسدود، هذا هو اللي كنت لبست لكم فيها في الاول، بقى 40 و 42. وهاد اللوينات البنات اللي كنت لبست لكم راه الاغلبية بقاو فيهم 40 42. هذا نكمل لكم هاد اللوين بقى عندنا تا 40 و 42، ولكن غادي يكون ان شاء الله في الطايات. هذا غدا ان شاء الله غادي يكون ال noir حتى هو بقى اغلبية 40 و 42، وهذا حتى هو غادي يكون في الطايات. المهم اللوان اللي قدرت نوفر لكم راه وفرتهم لكم، اللوان اللي ما قدرتش راه غادي يكونوا من بعد ان شاء الله. المهم les tailles فيها كما قلت لكم من 40 حتى 42 حتى 46. انا لابسه ال taille 42، 40 تلبس L، 40 تلبس L، 42 تلبس XL و44 حتى هي تلبس XL، يعني اللي بغاتها وافيه تاخذ 44، اللي بغاتها الحد في القد بحال كيما لابساها انا تاخذ 42، و46 راه كتلبس ال double.